salaire ديالي، وحق الرب الى ال salaire ديالي 5000 دولار، انت 10000 ياك، حازم 7000، هذا 5000، بحالي بحال، فهمتي؟ واش نقول لكم الدراري، ما عندنا شي حاجة ما نخبيو. هذا 5000، 5000، انا كتقام عليا العيشة 6000، 7000 دولار، الدار كاريها ب 2400 دولار، الطوموبيله كاريها ب 1200 دولار، فهمتي؟ ما علاش نشوف بزاف ديال الناس هنايا، كاين اللي الله مثلا دار 60 مليون ديال الاولى، شهر واحد دار صافي. اش اللي دير؟ تقول اول rule، واحد جاي طالق ال ads مجهد وداخل cliquer على مع داخل ال compte ديالو فيسبوك ولا شي حاجه، مشى cliqua conversion، purchase، باق باق باق، عمر هادشي، دار ليا next، next، next. هذا ما هذا behavior ديال الشخص قديم، فهمتي؟ خدام سنين ولا فاهم. الشخص اللي عادي تيمشي تيطلق ال ads دولار مخلوع، والله هذا هو ال behavior ديال الشخص عادي، دولار ومرعود، فهمتي؟ تيجي عندنا ال groupe تيقول لهم: الدراري، واش في ال campaign طلع 1.6 دولار؟ لا ما يمكنش. واش انا صاحبي باني عمارات وكذا وتنتقاتل وتنرون وكذا، ما investi 30 مليار، طالع عليا ال projet نبيعوها، غادي نضرب 42 مليار، وخلص فيها الضريبة وخلص فيها الصداع والبنايه والروينه و700 بناي والقهره وكذا فهمتي؟ كاينين دوك اللي كنسموهم في المغرب ال hidden fees، دور هنا، دور هنا، دور هنا. واش كتجي انت تقول لي واحد كذا ضرب الراق الراق، double، triple، خمسة المرات، راه بديتي تفروحني. تقول لي لا لا، راه تنبغي نحيد هذا الحساب هذا ديال financier. تقول لي لا، راه صعيبه، تضربوها واحد 30%. تقول لي السيمو، راني كنبيع les appartements لعباد الله وكيتمناو 6%. يا اخوان، انا مزاول، الله يرحم لكم الوالدين، الشباب كامل ما قراوش. الا كنت بغيتي شي حاجة بحاجة من بزاف الحوايج اللي تمشي معاك، انا خصك تقرا الكتاب ديال التاثير المركب، لان فهمتي هتفهم بزاف ديال الحوايج. بغيتي دير الفلوس، غادي يشرح لك كيفاش كدير الفلوس. بغيتي دير الصحه، غادي يشرح لك كيفاش كدير الصحه. بغيتي دير اي حاجة في حياتك، كتوريك كيفاش كدير. هذاك التاثير المركب، compound effect، ينطبق على اي حاجه، اي حاجه. والوقت هو مهم في اي حاجه. الوقت غادي يشرح لك كلشي من A à Z. داكشي اللي مثلا ندوي فيه واحد 3 السوايع، غادي ياخذ من داك الكتاب. وانا الاخوان راه كنقول من منطلق ان الواحد راه قرا ال compound effect، لان ال compound effect بحال اللي تنحطوه هو la base، و la base خاص كلشي يكون قرا. انا زعما تنقول اي دري في الويب، اي شاب في الويب، قبل ما يبدا الويب، قبل ما يبدا حياته، ماشي الويب، قبل ما تبدا حياتك، خاص تكون compound effect قريتيه وقريتيه وقريتيه وفهمتي. الاغلبية ديال الناس يقول لك وريني ال pratique. لا، ال pratique راه اخوان نتوما واعرين فيه. الحصة اليوم ان شاء الله غتكون على ال mindset، وغدا ان شاء الله غندخلوا في التكنيك وفي ال pratique اكثر وكيفاش ناخذ les décisions. donc هادشي اللي قلت لكم، لان بزاف الناس غيجيو الهضرة بزاف في ال mindset ان غير كنضيعوا الوقت. ما يمكنش تشوف اي مليونير ولا اي واحد ناجح في حياته وال mindset ديالو عيان. انا عارف التفكير ديالنا في المغرب كي داير، كيقول لك لا، وريني القاسح، دخل في المعقول، وريني كيفاش ندير ال ads، كيفاش ندير هادي. هادشي مهم بزاف الاخوان، ولكن راه حدو يوصلك المرحلة الانتقاليه، يوصلك ما بين هادشي اللي وصلتوا ليه نتوما، ما بين 100 K، 300 K، 500 K. البارح بيتو على 1 مليون، 2 مليون، ما يمكنش ديرها الا ما زدتيش مع الاساليب والمهارات اللي عندك انت ال mindset.